تأملوا وإمام الحنفاء إبراهيم الأمة القانت الحنيف وهو ينادي يا أيها الناس إن الله قد بنى لكم بيتا فحجوا، فأجابه كل الموحدين في الأمم كلها وأذن في الناس بالحج. هذا الذي دعاك، وهذا درس ينبغي أن تقف عنده. هل يتصور من الأمة أن تحج جميعا، أن تنفر جميعا للحج؟ لا. الدرس الذي ينبغي أن أخذه أنا وأنت أن الذي دعانا للحج هو الله، وقد دعانا قبل ذلك لبيته 5 مرات، ودعانا لصيام رمضان، ودعانا للتوحيد قبل ذلك، ودعانا للصدقة الواجبة الزكاة، دعانا ودعانا ودعانا. فقولوا دائما في كل الحياة لبيك إن الحمد لك، لبيك لا شريك لك، لبيك إن الملك لك. استودعكم الله.